لو جاء الموت الآن، هل أنا طيب مع الله ولا خربان؟ الآن لو دخل علينا الآن ملك الموت من الباب هذا وقال السلام عليكم، قلنا وعليكم السلام، قال عندي أمر الآن بقبض أرواحكم كلكم يومين في المسجد، إيش بنقول؟ نقول ممنوع؟ والله ما هو ممنوع، ما حد يمتنع منه. طيب ناخذ معنا زواد، أعطنا فرصة لو تكرمت نبغى بنتجهز، قال ما معكم إلا اللي معكم، كل واحد يأخذ اللي معه. واحد قال أنا عندي عمارة، قال عمارتك اللي ورثتك. والثاني قال وأنا عندي سيارة جديدة، خلها لعيالك. والثالث قال وأنا مدير ولا أمير ولا وزير، قال خل المدارة والأمارة لغيرك. عندك صلاة، عندك إيمان، عندك خوف من الله، عندك مراقبة لله، عندك خشية لله، هذا الذي ينجح. إذا ما عنده إلا أغاني ومسلسلات وأفلام وحكايات ومباريات وخريطات، هذه تنفع عند الموت؟ والله ما تنفعك ولا تسقيك شربة ماء، فاستعد. ولن يمنعك الاستعداد بالإيمان والعمل الصالح من ممارسة حياتك العادية. ستأكل مما يأكل الناس، وتشرب مما يشرب الناس، وتنكح الحلال، وتسكن وتأكل وتمشي وتروح، لكن عينك على الآخرة، قلبك على القبر، قلبك هناك وجسدك هنا. هذا هو الموفق، وهذا الذي يختم له بخير. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.